فتح أزرار قميصه، صار يدني صدره إلى النار وهو يقول: ذق ذق، هذا جزاء من ضيع الأرامل والأيتام. بهالأثناء وإذا بالباب يطرق ثانية. طلعت المرأة تفتح الباب، جارتها لما رأت علي بن أبي طالب عرفته، قالت لها: ويحك أتعرفين من هذا؟ دريت منه هذا؟ قالت لها: لا والله، ولكن أعانني يوم أمس واليوم جاب شيء أيضا للأيتام. قالت لها: ويحك، هذا أمير المؤمنين، هذا علي بن أبي طالب، هذا علي. قالت لها: نعم. اجت تمشي تتعثر بخطاها: سيدي العذر إلى الله وإليك. قال لها: لا تعتذرين، أنا لا بد لي من أن أعتذر عنك وعن هؤلاء، العذر إلي، عليكم لا والله، لكم علي ولا غير. أقول سيدي أمير المؤمنين، هذا عطفك وحنانك ورأفتك ورحمتك على أيتام المسلمين، ليت ترى يتاماك في مثل هذه الليالي والأيام. تجي زينب بأبي وأمي علما تطلب من إخوانها: ما تأخذوني إلى المسجد الذي ضرب فيه أبي أمير المؤمنين؟ يطلع وياها الحسن والحسين تعاين علما إلى المحراب الذي كان يشرق نورا بوجه علي بن أبي طالب: يا محراب أبويا جيت ناجيك، وهلن دموع العين واسجيك، من طاح أبويا وانطبر بيك، صدقها من دماه ترويك. أقول له: هذا موقف وأكو موقف آخر لأيتامك، وذاك الموقف أشد من هذا. متى وسجى الليل والرجال ضحايا والنساء المخدرات ذهول، وبقايا مخيم من رماد وقيود يئن منها العليل. شلشل ظلام ليل 11 وجمعت زينب العليل والعيال، الأيتام والأرامل، ماكو سقف تحت ظل السماء. لكن بهالأثناء تقول الرواية: رأت رجلا واقفا إلى قرب المكان اللي أهل به. قالت له: من أنت وما وقوفك في هذا المكان؟ قال لها: لا لكم ولا عليكم، ولكن جئت أحرسكم هذه الليلة. تنفست الصعداء زينب: أبعد عيني أبي الفضل العباس أنت تحرسنا؟ بعد ذيك الأشبال من آل عبد المطلب العدو الآن حام على خدر زينب وخواتها. بينما هي بهذا الحال، تقول بعض الروايات: هومت عيناها، نعست ونامت بأبي وأمي، وإذا بها ترى في عالم المنام سوادا مقبلا إلى جهتها. أخذت تخاطب صاحب السواد تقول له: يا هذا إن أردت ترويعنا فنحن مروعات، وإن أردت سلبنا فنحن مسلبات. دنا إليها صاحب السواد قالت له: يا هذا لئن دنوت إلي قليلا لأشكونك إلى أبي أمير المؤمنين، وإذا بالسواد بني زينب أنا أبوك علي. تقول له: يا بليش للساعة خليت حرمكم راحة ضياع، أنا ردت تجي الحسين فالزايا يوم اللي علي دارت الصوبين. ترى هي ما هي صوبين دارا على الحسين، لا، لكن من ضيق الخناق الشاعر قال صوبين. وإلا تفرق الجيش يوم عاشوراء 4 فرق على أبي عبد الله. دار العسكر على حسين يا حيف، ناس بالرماح وناس
دار العسكر على حسين يا حيف، ناس بالرماح وناس بالسيف، يشبه دورها على اللي في المخيف، بياض الكون بصبيها يتدور. قم يا علي فما هذا القعود وما عهدي تغض على الأعداء أجفانا.